أهلا بكم الأعزاء إلى ندوة ملتقى فلسطين الاستعمار الاستيطاني والابارتهايد في فلسطين، كيف نواجه ذلك؟ الندوة مركبة من 4 مداخلات، كل مداخلة 10 دقائق. المتحدث الأول هو الصديق الدكتور أورن يفتحئيل، وهو أستاذ الجغرافيا السياسية ورئيس إدارة بيت سالم، وطبعا له علاقة قوية ومباشرة بتقرير بيت سالم اللي هو كان يعني الشرارة اللي انطلقنا منها لإقامة هذه الندوة. كان نقاش على ملتقى فلسطين، وتم اقتراح أنه في ضرورة لنقاش ما يحدث في فلسطين حاليا، وأعني فلسطين التاريخية، وكيفية مجابهة أو كيف يمكن الانطلاق من هذا الواقع إلى يعني نظام أكثر أو ديمقراطي وأكثر يعني عدالة مع الفلسطينيين ومعاناتهم منذ النكبة. طبعا لأورن يفتحئيل هنالك عشرات الكتب والأبحاث المنشورة في أهم المنصات العالمية طبعا باللغة الإنجليزية، وله طبعا كتب نشرت في أهم دور النشر العالمية. هو برأيي هو عالم الاجتماع الأكثر يعني نقدا للواقع في فلسطين التاريخية، وأعني طبعا إسرائيل الضفة الغربية وقطاع غزة والقدس وما يتعلق في القضية الفلسطينية أو العلاقة بين الإسرائيليين والفلسطينيين. وهو ما بعرف إذا بتعرف هو الأكثر اقتباسا، يعني أكثر عالم اجتماع في قضايا فلسطين وقضايا الصراع اقتباسا في المنصات العالمية هو أورن يفتحئيل. فطبعا شكرا له على وقته. أهم شيء في برأيي في أورن يفتحئيل، وهو تحدث عن الاستعمار الكولونيالي منذ عام 1998، وبعد ذلك أنا كتبت أنا وياه مقال. أهم ما فيه أنه لم يقف عند التوصيف أنه هنالك استعمار كولونيالي، بل أخذ هذا التوصيف نقطة أساسية إلى الأمام في بحث تداعيات الاستعمار الكولونيالي على نوع النظام السياسي في فلسطين التاريخية، وعلى نوع العلاقات الاجتماعية في فلسطين التاريخية، أي التراتبية الاجتماعية. وله كتاب مهم في هذا الخصوص يسمى الاثنقراطية، ووضعه الأخ وليد سالم على صفحتنا. طبعا هنالك بعض الخربطة من بعض الأخوة الفلسطينيين بيقولوا أنه الاثنقراطية تعني الديمقراطية العرقية. هذا غير صحيح. الديمقراطية العرقية هي موديل لسامي سموحة، لبروفيسور إسرائيلي سامي سموحة. الاثنقراطية تعني السيطرة الإثنية، التفوق الإثني، وهذا هو كتابه. وطبعا كتابه هو له علاقة في قضية يعني محاولة تطبيق النظرية أو الموديل الاستعمار الكولونيالي وتداعيات ذلك. يعني لم يقف عند الاستعمار الكولونيالي، بل تقدم برأيي خطوة مهمة، وهذا مهم لأنه مهم جدا أن يكون هنالك يعني متابعات ليس فقط لما حدث من حيث الاستعمار الكولونيالي في العالم على المدى النظري، بل كيف تطور الاستعمار الكولونيالي إلى أنواع من الأنظمة القامعة، أو طبعا في حالات أخرى تطور نحو الديمقراطية الليبرالية. شكرا دكتور غانم، شكرا على المقدمة الكريمة. مساء الخير للجميع. أنا مسرور أكون معكم اليوم. هذا حوار مهم جدا، بس لازم أتعذر وأحسن أحكي بالإنجليزي عشان تفهموني. The title of my talk is From Colonialism to Apartheid and What's Now. من الاستعمار الاستيطاني لأبارتهايد وماذا بعد. I want to start, this is very short, with the situation of the Bedouin Arabs in the Nakab. Here also I can see good friend Amr Luzail. For a long time we've been struggling against a colonial apartheid situation in the Negev, in the Nakab. And just in the last 5 years, there have been 11,000 house demolitions. Land confiscation is continuing. And it's important to note that the apartheid and the colonial situation is also inside the green. أورن يفتحئيل
يقول بأنه طبعا هو ترجم من العنوان بالعربي، لكن بعد ذلك انتقل يقول بأنه سوف يبدأ في وضع الفلسطينيين البدو في النقب والسياسات الكولونيالية الاستعمارية تجاههم. وهو طبعا كتب مؤخرا كتاب مشترك مع سندي كدار وأحمد أمارة عن الاستعمار الكولونيالي في النقب والتطورات اللي حصلت خلال حتى السنوات الأخيرة. So the important issue here is to connect research with activism. And the activism actually showed me for the last 25 years, the situation that is one regime controlling the whole area between the Jordan and the sea. And it has different tactics to impose the domination of the Jews over the Palestinians. المهم هو انه يجمع بين البحث العلمي مقولاته بالنسبه ومقولته الاساسيه هي انه الاستعمار الكولونيالي هو ليس فقط في الضفه الغربيه بل داخل الخط الاخضر. منطلقا من ذلك هو يجمع بين البحث العلمي والنشاط الشعبي والنشاط السياسي. وطبعا انا بعرف هذا النشاط المهم في اللي بيقوم فيه أورن يفتحئيل. ويقول بأنه هنالك نظام فوقي لكل فلسطين التاريخية تتحكم فيه الأكثرية بالفلسطينيين من خلال اتباع تكتيكات مختلفة. يعني تكتيكات مختلفة إذا أنا بفهم أورن في الضفة في القدس في النقب في الجليل وهلم جرا. So I don't want to elaborate on the research because all the books, all the makalat, all the mu'tamarat, the makshufa. But I want to connect it to B'Tselem. I became chair of B'Tselem in 2009 to 2014, and it was clear to me that the situation is what we just described, one regime that is establishing an apartheid situation. And I was trying to push it through the reports, but the board at the time resisted. It still wanted to focus only on the West Bank and Gaza. هو يود الحديث عن بتسلم ودوره، وهو كان في إدارة بتسلم بالماضي والآن طبعا هو رئيس إدارة بتسلم، وحاول خلال في الماضي أنه يقنع إدارة بتسلم بأنه يجب الحديث عن فلسطين التاريخية، عن داخل الخط الأخضر كذلك، وليس فقط عن الاحتلال في الضفة والقدس وغزة. طبعا هو لم ينجح إلا طبعا بالفترة الأخيرة في التقرير اللي ذكرته في المقدمة. And now the chairperson that came after me, David Zonshan and Hagai El-Ad, they continued the effort. I'm still involved in writing the reports, and a change came. A change came in 2018, 2019 with the nation state law, with the Safkat al-Kiran, yani the deal of the century, and with the supposedly deal with the Amarat, and it showed that Israel is very interested in establishing a permanent apartheid regime, and the board agreed to publish this report finally, and it was very important about a month and a half ago. هو بقول انه كان تغيير في 2018-2019 في اعقاب قانون القومية الإسرائيلي وعقاب صفقة القرن والاتفاق مع الإمارات بالنسبة لإدارة بتسلم. طبعا له شخصيا واضح انه بعد هاي التطورات إسرائيل معنية بإقامة نظام ابارتهايد دائم في فلسطين، وهذا أقنع الإدارة بضرورة إصدار التقرير اللي تحدث عنه عن الابارتهايد في فلسطين التاريخية. So it's no longer occupation, because occupation is external and it's military and it's temporary, and the control of Israel over the territories is internal, it's permanent, and it's civil. So it's part now of the Israeli regime. هو يقول بأنه من وجهة نظره المسألة الاحتلال هي تبين أو تكشف أكثر وأكثر بأنها ليست مؤقتة وليست احتلال لمنطقة خارجية، بل الاحتلال ومناطق الاحتلال ويعني طبعا غزة والقدس والضفة الغربية هي جزء من المبنى النظام الداخلي في إسرائيل، وهي جزء من النظام حتى ليس فقط العسكري بل المدني
في إسرائيل، وهي كذلك جزء دائم من الواقع بين النهر والبحر في فلسطين التاريخية أو في إسرائيل. And we focus on apartheid. Of course, there are many issues, colonialism, there's also violence, but we focus on apartheid because there is a legal weapon here. If there's two conventions, international conventions against apartheid, and we are interested in changing the deadlock, the discourse that is locked in the idea that there are two states and the situation is not changing for 25 years since Oslo. We wanted to change the discourse and, of course, reflect the reality, and also find a way to challenge Israel. At the moment, nothing seems to challenge Israel, and to collaborate with Palestinians, because basically we are under one regime. One apartheid regime is for the Israelis and the Palestinians. يقول بأنه مسألة الابارتهايد بالنسبة له مهمة ليس فقط بسبب الواقع، والواقع هو ابارتهايد من وجهة نظره، لكن لأنه هنالك معاهدات دولية واضحة ضد الابارتهايد وتقول عن الابارتهايد كجريمة ضد الإنسانية، وثانيا من أجل يعني فكفكة هذا التمترس في موقف انه ما زال هنالك احتلال ولا زالت هنالك امكانيه لاقامه دولتين في فلسطين التاريخيه، ولذلك هي طريقه لايجاد هي طريقه لتحدي اسرائيل وايجاد سبيل للتعاون بين الفلسطينيين والاسرائيليين في مواجهه نظام الابارتهايد، لانه ما يقوله أورن يفتحئيل بانه يعني نظام الابارتهايد يقع تحته كل منهم داخل فلسطين التاريخية بين البحر والنهر. Okay, so the third point I want to make is what are we doing now? And I want to, in 2 minutes, present to you the movements that I know that some of you here already know about, but perhaps not many. I know that Auni al-Mashni and Said Zidani are here, and we have a movement called Bilad lil-Jamia, a land for all, which is calling for decolonizing Palestine and Israel through a confederation. And the confederation means that there will be two states, but the states will be open and they will have common institutions. النقطة الثالثة بقول أورن إنه هو بده يعني بوجهة نظره بما يجب أن نفعل الآن. طبعا هو جزء من حركة بها شركاء زملائنا عوني المشني، بعتقد ثابت أبو راس وسعيد زيداني، واللي هي تسمى بلاد للجميع، دولتين في وطن مشترك. والفكرة تنادي يعني سحب الطابع الكولونيالي أو إلغاء الطابع الكولونيالي بإقامة دولتين فلسطينية وإسرائيلية مفتوحتين مع مؤسسات مشتركة. And several other points in the vision that we have is that Jerusalem will be an equal city for Palestinians and Jews, and it will be a separate autonomous region like Brussels. And the restitution of anybody that has been damaged or dispossessed in the conflict will be one of the major principles of the reconciliations. And there will be freedom of movement, gradual freedom of movement, for Palestinians can move and work and shop and visit and live in Israel, and Jews can do that in Palestine. الأساس هو بحاول يطرح بعض الأفكار لما تعني المشروع الدولتين في وطن مشترك. يقول بأن القدس حسب رؤيتنا سوف تكون مدينة مفتوحة للشعبين، وإمكانية يعني كما الموديل في بلجيكا في بروسلز، وطبعا هناك سوف تكون حرية الحركة بين الدولتين بعد طبعا ما يقام الدولتين، بما في ذلك الإمكانية السكن، يعني أن يسكن الفلسطيني داخل دولة إسرائيل وأن يسكن الإسرائيلي داخل دولة فلسطين. And there are few surveys that show that there is quite a bit of support. Khalil Shikaka, for example, show that there is between 20 and 25% without any movement, because the problem is that the political leaderships, Israelis and Palestinians, Arab Tamania al-Arbaim and the Palestinians in the West Bank, nobody wants to break the deadlock of the geography, supposedly of two states. We think we should break it, and there is support for it, and 20 to 25% support
in the opinion polls among Palestinians and among Israelis, a little bit less, about 20%. We can bring that, if there is a movement that supports it, I think to a major support to break the deadlock and to change apartheid into a genuine peace and equality. حسب رأيه هنالك استطلاعات بما في ذلك استطلاعات الدكتور خليل شقاقي اللي بتشير انه حوالي 20 ل 25% من الفلسطينيين والاسرائيليين بيوافقوا على هذه يعني الخطوط العامة، الفكرة اللي بيطرحوها هن في البرنامج تبعهم، وبيعتقدوا انه يعني هذا يعني هنالك لا زال تأييد كبير لفكرة الدولتين بين الشعبين، ولذلك ان بيستطيعوا من خلال الافكار اللي بيضعوها انه يحثوا تغيير وانقلاب في التفكير لدى الإسرائيليين ولدى الفلسطينيين والوصول إلى مثل هذا الحل. I know that my time is finished. I want to say that there is a lot of obstacles and a lot of details, but I think what we're trying to do is to have civil society leading a change. I'm asking you, this forum, this Mلتقى, to see how we can actually work in parallel, in coordination, to break the deadlock, which is very damaging for Palestinians, but also for Jews. The elections is not going to bring any change. I think we should lead the way and find ways to unsettle the status quo. And it can start from Mلتقى Palestine. And many Jews, not too many, but many Jews, will be supportive very much on any move to decolonize and change the situation, and I'm very happy to support it in the future. بقول بانه هو بيعرف انه كثير من الصعاب ومن الاشكالات التي تواجه هاي الرؤيه تبعتهم، لكنه هو بيعتقد انه المجتمع المدني في دور كبير في عمليه التغيير لازم تحصل في الاتجاه يعني نوع من المصالحه بين الشعبين، ويدعو للتفكير، يدعونا نحن في الملتقى للتفكير في طرق او وسائل لتجاوز المأزق الحالي والوصول الى نوع من الحل. طبعا يقول بانه هنالك معاناه فلسطينيه، لكن هنالك طبعا اثار سلبيه من وجهه نظره على المجتمع الاسرائيلي واليهودي. لا يوجد الكثير من الداعمين بالجانب اليهودي، لكن يقول بانه هاي المجموعه مرشحه ان تكبر ويكون لها دور اكبر اذا استطعنا انه نضع بعض الافكار العمليه اللي بتساعد المجتمع الفلسطيني والمجتمع الاسرائيلي على التعامل ايجابيا مع الفكره اللي هو بيطرحها.